يلا يلا يا اخوي، تعال تعال يا اخوي. تعال تعال، والله خضرة. اديني السلاح، اديني اديك السلاح يا حبيبي. انا اخوك الكبير، انا اخوك الكبير، لازم تسمع، تاخذ السلاح، تاخذ مني، ما تاخذ مني. لا لا يا حبيبي، والله السلاح اللي جبته انت مرة حلو. من وين اخذته؟ ليكم من هذاك اللي اسمه، هذاك اللي اسمه عبودي صح؟ اخذت من هذاك اللي اسمه عبودي صح ولا لا؟ يا عيني عليك والله، اخوي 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 فنان. ماريو ماريو، الله تعال تعال، بس خلينا ندخل بيتنا، ندخل بيتنا. تعال، انا يا اخي انا اكبر منك، شوف شو اسمه، انا اكبر منك لاني اخوك الكبير، تسمع ولا لا؟ اوقف اوقف، خلني اشوف طولك، اشوف اشوف اشوف. الله، انا اكبر منك، انا اكبر منك. ايوه تعال تعال، تسمع كلامي، تسمع كلامي، ما تضربني، لا تضربني، اسمع كلامي. تعال خلينا ندخل البيت. والله معليش. ايش معليش؟ والله اخوي عاد. كله تقول لي انا اخوك الكبير. طيب انا اخوك الكبير، انا اخوك الكبير. تعال تعال، اشتري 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 هنا، اشتري اشتري، خلك انا علشان اخوك الكبير. شوف بعد اخوك الكبير ايش يسوي؟ يجيب لك الاكل، اجيب لك اكل دحين ان شاء الله من الثلاجة. خلنا نشوف. والله ما في اكل، ما في اكل، معليش معليش يا اخوي، بس في خبز، خبز الذهبي طبعا، خبز الذهبي ليولك ليولك. هذا التفاح، انا لا تاكل التفاح يا ولد، والله التفاح قليل، التفاح قليل، تاخذ من الخبز، تاخذ من الخبز. شوف هذه، شفتوا تاكلها؟ هذه انا كل يوم احذرك، هذه المشروم لا تاكلها، ترى هي اخر فطره عندنا، اخر ثنتين، لا تاكلها لا تاكلها لا تاكلها، اذا كلناها نكبر احنا ما ناكلها، لان انت ماريو انا ماريو، ما ناكل المشروم ابدا، عرفت؟ عشان ما نكبر، نصير كبيرين كبيرين نكسر البيت. لا لا تاكلها، لا تاكلها يا اخوي، خلاص لا تاكلها، لا تاكلها، ما ينفع. انا بطلع. ايش فيك ايش فيك يا اخوي؟ يا الله، خلاص كل تفاح، كل تفاح على كيفك، كل تفاح على كيفك، لا تاكل، لا لا تاكل التفاح، لا تاكل الفطر حقنا. وش؟ لا لا تاكل كل شيء، والله انت ما غير تاكل، ما غير تاكل صاير، ما غير تاكل. اخوك الكبير يقول لك لا تاكل، لا تاكل كثير، لا تاكل كثير. ابغى اكل هذا الكيك، والله لا لا كلها مرة. هذه pancake، pancake، ما تعرف بانكيك يا اخوي؟ يا اخوي ماريو ما تعرف بانكيك؟ خلاص خلاص انا بروح. اسمع اسمع، لا حول ولا قوة الا بالله، بدي ابكي بدي ابكي. انت اخوي شقي صاير شقي، ما تاكل كل شيء، ما تاكل ما تاكل، لا خلاص اسمع اسمع اسمع، انا بروح. تعال تعال فوق، تعال فوق، تعال فوق، انا بنام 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 في الغرفة. شوف يعني حطيتك سرير يا اخي، هذا ليش تفتحها ذي؟ ترى بعدين يطلع، لا تفتحها لاخوي لو سمحت، لو سمحت. طيب طيب، هذا في واحدة مفتوحة هنا بعد. تعال تعال هنا تعال، شوف هذا السرير حقي، تعال شوفك نايم فيه، هذا سريرك وهذا سريري، هذه المراية حقتنا الجميلة اخوي. تعال شوف تعال شوف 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 شوف، هلا والله هلا يا اخي، انت وانت فوق الكرسي زي طولي، والله انا طول منك يا اخي. خلاص اسمع اسمع، انا بنام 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 بنام، لو سمحت اطلع من الغرفة، اطلع بنام، برقد لي شوية، برقد لي شوية، نرقد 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 شوية. الله يا الله، ايش هذا اخوي؟ دايما دايما كذا يتنمر علي وينكبني ويطقطق علي ويقول لي ان انا هذه الورده لي انا لان انا اخوك الكبير، هذا البلوك اللي هنا لي انا لان اخوك الكبير. يا الله يا الله، ايش هذا؟ والله والله كله زين منه خلى السجاد احمر. تخيلوا تخيلوا هذا كله اخضر، عطني سجاد احمر بس، ليش هذا اخضر يعني؟ انا ودي الكيكة. لا لا لا، بخليها بخليها حق اخوي، بخليها، بس لازم اعلمه اجيب هذا. ايوه ايوه، جيب ال pickaxe الاسطوري حقنا، كسر هذا كسر هذا وبدله هنا. ايوه لازم نكسر نبدل، خلي مكان احمر مكان اخضر مكان احمر مكان اخضر، عشان اخوي يعرف انه لازم يكون في تناسق في الالوان، مش كله اخضر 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 اخضر. والله انا لازم اشوف الاحمر كذا، اتمعن الاحمر، والله جميل جميل. لازم اجي هنا بعد واكسر. ايوه ايوه ايوه، نص البيت وحاط الاخضر لانه لونه اخضر، وانا حاط الاحمر لانه لوني احمر. الاحمر مرة كويس، يعني ادي مكان شوية احمر، ادي مكان شوية اخضر، ادي مكان شوية احمر كذا، يعني هذا انا مخليه احمر. ايوه هذا مرة كويس كذا. شوف شوف، يلا يلا، wow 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 wow، والله يا كويس كويس. ايش هذه الاصوات؟ ايش اللي صاير؟ يا الله يا الله يا الله، شكل اخوي يسوي مشاكل كثير. لا حول ولا قوة الا بالله. بنزل له بشوفه. يا اخوي ماريو، يا ولد ماريو، ماريو وش مسوي انت؟ تعال ماريو، ماريو اللي ما تستحي، وش سويت؟ وش سويت؟ وش سويت في البيت حقي؟ يا اخوي يا اخوي يا اخوي، الاخضر، انا قلت لك البيت اخضر يا اخي. لنا سنة اتضارب على اللون 100 مرة. اقول لك انا بنيت البيت اخضر مو عشان لوني، اسمع الكلام. لا حول ولا قوة الا بالله. يا اخوي انظر في عيني، انظر في عيني زين. انا ما سويت البيت هذا اخضر لعشان لوني اخضر، لا، لعشان احسن البيت شكله جميل. الحين شكله معفن معفن يا اخي. ايش والله انا لازم اضرب كل شوي. والله انا اوريك، انا اوريك، انا اوريك، انا ويبقى كذا مضاربة. انا اوريك، اكسر، مو بس انت تكسر، انا اكسر الاحمر. لا ما يجي. انظر فيني، وقف وقف يا اخوي، اخوي وقف وقف وقف. اقول تعال تعال، انا زعلت. اقول لك شوفني شوفني شوية، شوفني. ايوه انا زعلت. انت امسك بيتك هذا الرخيص. طيب انا بروح. تعال تعال، ادخل ادخل. ايش تسوي لك بيت؟ اقول تبغى تبكي؟ روح ابكي، روح ابكي، روح روح. طيب اوريك انا بعدين تجي تصيح عندي اوريك. طيب خلاص روح روح. والله اخوي بكاي، اخوي هذا بكاي. انا اوريك. شوف شوف، اسمع، ما عليكم ما عليكم. هذا يروح يبكي الحين شوي يرجع، ما يقدر يبني بيت اصلا لانه صغير هو يا اخي، بس يحب ينكد علي، يحب ينكد علي ويكسر كل شوية. خلاص عدل البيت، قلت الاخضر يعني اخضر، ليش يحط احمر؟ ودائما يقول لي يا اخي انت ليه هذا حاط احمر ومدري ايه، وهذا اخضر وهذا اخضر، عشان لونك اخضر يعني؟ لا انا حطيته عشان ال emerald جميل شكله جميل. شو ايش حط؟ حط معفن معفن. الله يهديه، بس الله يهديه، الله يهديه. بحطه بعدله كامل، بعدل البيت حقه كامل. شوف ما شاء الله مكسرينه بعد. والله ما يستحي، ما يستحي اخوي هذا، والله ما يستحي. خلنا نكسر كل شيء، نكسر كل شيء ونرده زي ما هو، زي ما هو، حتى في المخزن حقنا. لا حول ولا قوة إلا بالله. والله لا أوريها، بشوف وين طلع هذا، جاء ولا ما راح؟ والله شكله راح بعيد. يا الله شوف في طيور هناك، لا يكون دخل الغابة. والله إني خايف عليه، بس ما في مشكلة ما في مشكلة. أنا خلاص خلص هذه وباخذ لي قيلولة شوية، بنام شوية ويجي. ترى لا تخافون، لا تخافون مني، يجي هو يبكي شوية ويرجع. دائما زي كذا، كل ما نضارب علينا 5 سنين نضارب على نفس الحركة، نفس الحركة. يخليه اخضر وخليه احمر، يخليه احمر وانا اخليه اخضر، يخليه احمر واخليه اخضر. انا نكمل نومي بس، والله ما خلاني انام زي الناس، خرب علي نومي، خرب علي. يا الله يا الله بس. والله اخوي مشكلة. انا جيت من المدينة، جبت لي اغراض، ببني بيت زي اوريه اني انا ماريو القوي، يمديني اسوي اي شيء ابغاه، اي شيء ابغاه يمديني. والان انا ببني البيت حقي، ببني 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 ببني. ايوه انا ماريو الشقي، انا ماريو القوي، انا مرة اقدر ابني اي شيء ابغاه. ابغى ابني مع الاحمر، الاحمر شنو اني انا مرة كويس وبيتي مرة كويس، يوم يكون لونه احمر. ايوه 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 ايوه. الان ببدأ بالاحمر، احمر احمر احمر. ايوه ايوه ايوه. ما يرضى يجي. انا طلعت ما اعرف ابني، بس ما علي ما علي، بضبطك كامل. ايوه ايوه. ابيض. ايوه بعدين زي بيت اخوي، بس ايش بدل الاخضر احمر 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 احمر. ايوه يلا صباح الخير. والله اليوم انا قايم نشيط نشيط جدا. ابغى اروح انزل تحت، ابغى اشوف المخبأ حقي، باخذ اسلحتي بروح اصيد. هذا ايش؟ ها السلاح حق وينه؟ السلاح حق وينه؟ لا تقول لي، لا تقول لي يا اخي. انا كل شوي انسرق، مرة حرام مقنع يسرقني، مرة مدري. هذا انا عارف، انا عارف من هو هذا. تدرون مين؟ ماريو. امس لما جاني قال لي بروح الحمام بروح الحمام، والله ان شكله هو داخل نزل. انا شفت لانه هو شافه كان ينظر فيه لما يجي يلف فينا. انا اروح، انا اتفاهم معه، اتفاهم معه، بروح وبالباص حقي بروح اخش عنده واوريهم، والله اضربهم. هم راحوا منا اتوقع راحوا كذا. اي راحوا من هنا من جهة القرية. بروح اوريهم الكلاب بيمسكوا سلاح ليه. والله يا مرة تعبت، مرة تعبت، بنيت هذا كله شوفوا باقي شوية. يلا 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 يلا، بيتي صار أجمل من بيت أخوي. الله صباح الخير. أنا كم نمت والله ما أدري كم نمت، ما أدري. أخوي وينه؟ أخوي ما جاء. يا حول ولا قوة إلا بالله. شكله نايم من أول، نايم ما أدري شكله جاء. يكون زعل والله، يطول اليوم، المفروض ما يزعل كثير كذا، ما أدري وش السالفة والله، دائما يزعل شوي ويجي. يا الله. طيب خلنا نشوف ندور نشوف ندور. أخوي وش سويت أنت؟ وش سويت من جدك أنت؟ سويت والله بنوني بيت يا حبيبي. أقول انزل تعال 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 انزل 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 انزل. أنت من جدك أحسبك تمزح معي، ليش زعلت؟ تعال عندي في البيت. ما انسى حبيبي، مش كم اخذ منك البيت ذا طولت وانت تبنيه. والله بنيت اشتغلت صح بال emerald اللي اخذت منك. ليه من ال emerald؟ يلي ما تستحي سرقت ال emerald حقي بعد. تعال تعال تعال. ليش؟ طيب لو قلت خلاص يا اخوي اذا تبغى اللون الاحمر اسمعني، لو قلت لي تبي اللون الاحمر احط لك الدور الاول احمر والدور الثاني اخضر حقي. خلاص ما ابغى خلاص. ليش زعلان؟ طيب ليش زعلان؟ ليش؟ انا مش زعلان من هذا. مش زعلان، مش زعلان من هذا. مش ليش زعلان؟ ليش؟ والبادي اظلم انت اخذت السلاح. يا الله يا الله، انا زعلان منك اصلا، انا زعلان منك. السلاح قصدك هذا السلاح؟ انا اخذت هذا السلاح. انت اصلا سارق من هذاك اللي اسمه عبودي، سارق يعني عادي، ولا سرقت منك اصلا. لا سرقت منك. انت سرقت من عبودي وانا سرقت منك. وش سرقت منك؟ وش اخذت سلاح؟ تعال انت معك سلاح؟ وش السلاح اللي اخذته؟ روح انت وش وريني. طيب خلاص انا برجع، بروح اصلا، بروح بيتي. والله صار يقلدني، شوف حط بيت ومدري ايش. طيب خلاص اجلس عندي في البيت هنا، ليش رايح البيت ثاني؟ بيتنا يا زينة في ثلاجتين، حتى حاط له ثلاجه. يزعجني يقول لي ليش ثلاجه واحدة؟ يبغى ثلاجه له وثلاجه لي. وهذه الكيكه ما اكلها والله حرام يا اخي، اشتقت لاخوي. سوينا كيكة بانكيك هذا نبغى ناكله بس ما اكله، يعني وش اسوي عاد؟ خلنا نطلع بس فوق، نطلع نشوف مع القزاز، نشوف انت ان شاء الله موجودة. شوف وينه؟ والله ما في. شوف في البيت يمشي، والله في البيت يمشي. هذاك هو يا اخوي، اخوي شوف والله ينظر. يا ها الشر ينقز، شوف والله ينقز. طيب خلاص، كيف يبغى يجلس هناك؟ بكيف خله يجلس هناك. انا بجلس هنا في بيتي وبتك في بيتي ويا في بيته احسن، عشان حتى ما يجينا ازعاج ولا قروشه وينشب لي يسوي لي نشبه. بروح بس اكل الكيك هذا حبيبي لحالي، اكل لحالي اكله بس. والله الصراحة ان اخوي وده فيها، بروح اشيله وبعطيه نص منه ونص. سوي يا اخوي وش طلع؟ وش سوى؟ طلع على بيتي قزازي اللي ما تستحي. والله لو اوريك ليش تكسر قزازي؟ كسر بيتك، كسر اللي ما تستحي، يا وري. اخوي ايش تسوي انت؟ وش تسوي؟ انا قاعد اوريك ان السلاح حقي اطنخ من سلاحك. ايه قزازي وقف. والله لو اوريك، والله لكسر بيتي، زي ما يكسر بيتي، كسر بيتي كامل، كسر كامل. يا وين وقف. والله لا ادري، والله لا كسر بيتي، كسر كل بيتي، كسر. إيه هذا هو بيتهم، انظر لي كيف. بسم الله الرحمن الرحيم، وش قاعد يسوون ذولي؟ وش هو؟ يا ولد لا حول ولا قوة إلا بالله. وش إيه ماريو يول، هذا الشوشي ماريو. يا ولد انزل تعال انزل تحت، انزل خليني اتفاهم معك. انزل الا ما تنزل. تعال. وش سوون؟ وش هذا اخوك؟ وين اشوفه؟ والله هذا اخوي. وينه؟ هذا موجود. وينه؟ تعال يا اخوي، تعال ماريو، انتم اخوان، وش قاعدين تسوون؟ اصلا كان عندكم بيت واحد، انت قلت لي بيت واحد ومدري ايش. وش ليش تقسمتوا؟ ليه؟ قول لي. والله هو هو ما رضى انه يحط اللون الاخضر، عشان كذا انا قلت خلاص ما ابغى. يا الله يا الله، انتم اخوان يا اخي، انتم اخوان، المفروض ما تضاربون، المفروض ما تضاربون، تكونون ناس مع بعض طيبين وكذا وتحترمون بعض، صح ولا لا؟ صح ولا لا؟ ايوه. اي والله، اي والله، الصراحة لازم يا اخوي ماريو انا اعتذر منك الصراحة، يعني سامحني، انا اسف والله. خذ هذا السلاح حقك، والله اني معليش انك زعلتك، وهذا الرشاش حقك. ما شاء الله تبارك الله. رشاش حقك بعد، رشاش حقك. هات هات، لا ضرب معك. هات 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 هات، تعال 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 تعال، وين رايح؟ وين رايح؟ ما عندك تجري، ما عندك تجري. تعال تعال تعال، هات السلاح، هات السلاح، هات هات. ما شاء الله، ايش طيب امسك، ليش تاخذ سلاحي؟ انتم اخوان المفروض ما تضربون وتذكرون مع بعض، وثاني شيء المفروض ما تسرقون، صح ولا لا؟ إيه صح. ايوه، يعني ما تضربون وما تسرقون اسلحتي، ما تسرقون اسلحتي. كيف خلي ما لي شغل، اهم شيء اخذت سلاحي. كيفهم خلهم يضربون، خلهم. ليه تسوي فيه؟ طيب يا اخوي ليه؟ انا مالي شغل، مالي شغل، جايين يبغوني اردهم لعالمهم وجالسين يضربون دحين. ليش؟ بروح، بس بروح البيت، بروح البيت وبروق وارتاح، وخليهم هم يضربون بكيفهم.